deuxième victoire. En même temps, ces derniers temps, on voyage bien à l'extérieur. Tant mieux, on gagne à domicile. Je pense que c'est une bonne chose, surtout avec une équipe. Je pense que son premier, la défense, 7 buts encaissés. Ils ont encaissé 4 buts معنا في 2 matchs. Ça prouve que ces derniers temps, on négocie bien nos matchs, que ce soit la coupe ou le championnat. Mais comme je l'ai déjà déclaré, l'objectif numéro 1, c'est le maintien. جات لا كوب كما قلت لكم une fois فات لا كوب في الديكلاراسيون تاع البارح في لا سيونس قلت لهم انا جاي اوبلي لا كوب مانو ما عندي ما ندير بها لو كان ما نربحش والله. شكر الجمهور اللي زعما راه من طيلة بداية الموسم هو معنا في السراء وفي الضراء. الحمد لله اللي بدينا نرجعوا لهم شوية الفرحة، وإن شاء الله لما نكملوا في هذا المنوال تاع الفرجة. دائما من الامل لضمان البقاء خاصه مع النتائج الايجابيه مؤخرا داخل وخارج الديار. ما يخفاش عليك، حنا رانا مباراة ما عندناش مباراة مغايرة كما قال الشيخ وكاع الطاقم الفني. رانا نعملوا كاع المباريات بعقلية تاع دي فينال، وين المجموعة تكافأت في جميع الميادين اللي رانا نعملوا عليها، وإن شاء الله نكملوا على هذا المنوال اللي رانا فيه إن شاء الله.